تليفونك بإيدك وأونلاين خليك. كلوزر، اليوم حلقتنا دعاية مهضومة لكلوزر، صنع إيطالي. على فكرة هلا عاملين هن 30%، أسعارهم كتير حلوة، وعندهم matching outfits، يعني اليوم صار فيك تلبس أنت وحبيبة قلبك نفس الشيء ومثل بعض من عند كلوزر. شوفوا شو حضرنا وخلوا تليفونكم بإيدكم. بدي مشيكم اليوم أنا، أنت عم تعذبني، هلا بنحكي بالبيت، تعال معي لقلك. الله يعافيك حبيب قلبي. قالوا لي انكم عندكم survêtement ات حلوة. شو بدك survêtement؟ بقدر شيل هاد دخيلك. ايه هيك بدي شي survêtement تكون مرتبة. شوف عندك هون نبش بهول. هلا انا تركتك تشوف، عندي كلوزر هول صنع ايطالي، هن يعني بلبنان اونلاين، تحكيهم على انستغرام. حلو. في عندك رمادي واسود، بس بفضل تشوف الرمادي ورجع شوف شو عندك. هيدي هديها شوي، تيجي معها بنطلونها كلوزر. حلو. شو كبيرة؟ لا لا هي بتلقط، فوت شوفها. قيس هاي وبرجع بعطيك الاسود. مش مشكلة. قيس هاي بنشوف كيف بتطلع. فوت. انت بتضغط؟ لا. ايه؟ انا فحصت فيهم كلهم. ضغط؟ لا لا ضغط ضغط. عبود انا سمعت غلط. شو خلصت؟ يا اخي بعد ما لبسنا. مستعجل؟ لا. اي ساعة بتسكروا؟ لا لا خذ وقتك. لا اذا بتسكروا ساعتها بسرع يعني. لا. ما اخرك. قشط عليك؟ يعني عم جرب استعجل قد ما في بس لما اخركم. لا يا خيي خذ وقتك. شكلكم مستعجلين؟ لا عم شوف اذا قشط عليك. يعني لا طويل كبير شوي. دخلك عيدوا شكلوا الحكومة ورجعوا ولا ما عندهم؟ الحكومة على لا قصتك خلص عم تسيبني انا عم بلبس. تفضل. كبير شوي، في شيء بضحك؟ يعني انا ماني ملاقي في شيء بضحك صراحة. بونجورين. بونجور. هيك survêtement شي شغله. ذكرى عينك تعي شوي. يا عمي في شو القصة خيي، شو القصة؟ في شيء اليوم؟ اليوم مرقت عجبيني. يا خيي ليه عم تضحك؟ بس قل لي ليش، شو السبب؟ ما في شيء يعني كثير. لا كثير حلوين عليك، ما في شيء، كثير حلوة. في شيء غلط، خزوق شيء؟ لا روح هيك وتعال، روح روح تعال شوي. خيي شو عم بضحكك خيي، شو عم بضحكك؟ خيي فسر لي شو اللي عم بضحكك بس انا اعرف اذا في شيء بضحك او في شيء. ما في شيء ما في شيء، قيس السودا، تعال قيس السودا. شو قصتك كل دقيقة بتفتح علي؟ لا عم شوف اذا خلصت ولا شيء خيي، بس عم شوف اذا خلصت. هلا بخلص. ليه هيك انت عم تحكيني بهالطريقة؟ انا عم جرب ساعدك. يا خيي هلكتني هلكتني. ليه عم جرب؟ يا الله دخلك، يا الله دخلك. لحظة خلص بقى بطل بدي ايد. لا يا خيي انا عم بقول لك بس يا خيي صار لك ساعة بتفوت علي. لا خلص يا خيي خلص، تركتك. شو صار معك؟ ها شفت ما احلاك بالاسود؟ حسيته ارتب شوي. Bonjour. بروم شوي بروم. في شيء بضحك عم تضحك علي. يا وعد. لا يا خيي نحن تذكرنا شيء. قل لي اذا في شيء عن جد قل لي. لا لا ما هو حق انت كمان بكره لانك عم تضحكي ان شاء الله بعدين بتصيري مثله. لك مثل مين يا؟ لا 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 يا خيي. قل لي مثل مين؟ لا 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 لحظة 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 قل لي مثل مين؟ لحظة شوي معك، بنخلي تليفونك بإيدك، لحظة شوي. نحن من وعيك تعيش وتاكل غيرها، تعيش وتاكل غيرها. أول شيء أنا بدي أقول لك إنه أنا أكيد ما كنت عم بضحك عليك، بس المقلب هيك بيقول، وكلوزر أكيد كمان ما عم نضحك على كلوزر، بالعكس أنا عم بعمل دعاية كثير مهضومة لكلوزر، يا حوي حتى أنا بلبس من عندهم. وكلوزر بقدم لك هذا ال outfit لإلك، it's a gift منهم لإلك، وبيهمنا انت ما تكون زعلان. أكيد. وانت حبيب قلبي. لا اكيد. وانا بعتذر منك اذا في شيء بدي منك تقول bye للكاميرا. بتضغط؟ ونام واحلام ونحن من وعيك تعيش وتاكل غيرها، تعيش وتاكل غيرها، ضرب وطالع فيه.